السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي حلا اللي هو حلا بارد بدون لا فرن ولا طباخ ولا أي شيء. ناخذ البسكت، طبعا أنا هذا البسكت هيجي كسرته وهسه هم راح أطحنه لنا. محضرة الطعام هاي هسه أنا محضرته، وعندنا نحضر موز وياها، أي شو اسمه نوعية عندكم، إيه حتى لو راوي ماكو إشكال. وعندنا هذا الكاكاو، هذا كاكاو خام، شوف سويته يعني شو اسمه حليته بالماي، خلطت وياه ماي، وهسه هيك شكله. وعندنا شكر لأن الكاكاو مر، فنضيف شكر على قد الشي نريده. طبعا هسه البسكت انطحن، نضيف هسه الموز ونطحنه، وبعدين نضيف الكاكاو والشكر شوية شوية حسب الحاجة. طبعا هسه هذا الموز كمل، وراح نضيف كاكاو شوية، نضيف شوية شكر، يعني تقريبا ربع قلاص شكر. هسه راح نخلطهم. طبعا وبهذا الشكل خلاص الحلا اللي هو لا طباخ تستعملين ولا شو اسمه فرن ولا أي شيء، يعني بس بسكت وموز والهذا والكاكاو، وتخلطينه وتسوينه بالخلاط. وشوفي شلون خلاط عندك محضرة الطعام، بكيفك، بس يصير بهذا الشكل. شوفي هذا تستعملينه في هاي الأكواب عندك، طوس، بأي شيء. سووها وعلقولي واشتركوا على قناتي على مود إن شاء الله نكبر بيكم، وألف عافية.